Direct نحييكم من جبل بابور. المرة هذه ان شاء الله رانا مع 4x4، الطريق راهي راحت فيها. De toute façon ان شاء الله نروحو للمزارات نديرو un bivouac ميتين. صحيت يا شباب، صحيتو. هيا هود الدوزان هود. هيا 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 لحقنا في الليل. ننصبوا les tentes، نريقلوا الامور. ننصبوا les tentes. وين عادت؟ السلام عليكم، صباحكم بالخير، نهاركم مبروك، يوم جميل ما شاء الله. L'équipe هام، السلام عليكم، نهاركم مبروك. الشبيبة صباح الخير، الله يبارك. شبعوا رقاد، الله يبارك ما شاء الله. طبزوا شوف انتيك خويا، ها العشرة طويلة نشربوا في الحليب ما شاء الله. هاي. قهوة، نروحو نشوفوا واحد la vue ما شاء الله. يبان لنا غرب الاطلس البابوري. نشوفوا اذرار املال، نشوفوا خراطه، نشوفوا الجهة هذه اللي وحنا من المزارات، من المكان الرائع هذا. واش نشوفوا؟ نشوفوا تبابورت، ومن بعد عندنا الاعلام، ومن بعد عندنا هنا إغيلو بحري، البحر هاو من اللور، بجاية هاي derrière Cap Carbon يما كورايا. هذيك درقينا، هذا أذرار ملال، الجبل هذا أذرار ملال، هذاك تكوشت. ها راهي خراطة لالا خديجة، سلسلة جبال جورج راهي من اللور derrière. ومن بعد شوفوا هذو جبال البيبان هنايا، جبال البيبان بوقاعة منا. من اللور هذوك جبال معاضيد من اللور، هذيك هي سلسلة جبال الحضنة derrière. هذا مقرس، جبل مقرس، هذا جبل مقرس من اللور. هذوك جبال بوطالب، افغان وتاقلمونت وبوهلال. ومن بعد يبداو جبال الوراس، جبال الوراس يبداو من هيه، الرفاعة والمحمل والبيك راهم يبانو منا ما شاء الله. نديرو فيها petite randonnée هنايا تاع كشما زوج سوايع والله نديرو. زوجة. واش الشبيبة راهي القيلولة أو كاش غدا ولا العودة إلى ال camp. نروح الواحد ليا ناكلو فيها شتيق وإن شاء الله نديرو القيلولة. Bon دركا بعد القيلولة راها presque قريب يلحق ال coucher soleil. نروحو نشوفو واحد المنظر هكذا spécial اللي ما تشوفو في حتى بلاد، في حتى اليوم قال لك كافي الروز ب la sauce tomate وال thon. يا سيدي ها كاش حميس من ايه ولا؟ كاين ها هاك عقابها ويطيب. صحيت. عطينا الموس من ثم. وش هي هذه la sauce؟ شحال تشوف؟ نطلو sauce tomate. ما شاء الله كي راهي تبقبق يا خويا. ما شاء الله بصحتكم. oui بعد كي بدا ينزل. درت ما كانش ما رحتو ليها. صباحكم بالخير. هيا خلاص زاهم مالا العودة إلى الحياة العادية الحمد لله. هيا في فرصة أخرى إن شاء الله. سلام.